هلو حبايب قلبي، مساء العافية. وإذا تشوفون فيديو الصبح، صباح الخير السعادة على عيونكم الحلوين. حبايب قلبي، أنا أحبكم هواية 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 هواية، ويعني أنا هواية، يعني انتو أهلي ثاني، يعني ما أعرف شلون أحكي مشاعري إلكم. حبايب قلبي، أنا موقفة هالقناة، موقفة تنزيل بهالقناة، لأن باعوا المشاهدات 700 900، يعني أقل مشاهدات أنا موجودة عندي، فهواي انكسر خاطري وهواي ضجت، فكنت ما أنزل. ها صار 3 أيام أنا ما منزلة، لأن كنت أنتظر المشاهدات، مشاهدات ما عندي، يعني 400 ويا دوب 900، ليش؟ فمشاهدات أنا بدي أشوف ماكو، فانكسر وهشي، فعفت القناة. اذروني، وراح أعوفها وما راح أنزل لفترة استراح، وإن شاء الله حتى أرجع لكم بأقوى وأقوى. حبايب قلبي، لأن نفسيتي تعبت هواية، وأني أتعب وأنشر وأنتو ماكو أي تفاعل، فأنا هاي اللي تضوجني. تسجيل القصة لها وقت، المونتاج، لحد ما ترجع تنزل على اليوتيوب، كل هذا وقت ياخذ، وكل هذا انتم ما تعذرون أحد. فأنا أحبكم هواي هواي مالكم، وأتمنى أن ما تقطعون اشتراككم من القناة وتظلون. إن شاء الله راح أرجع لكم، أرتاح فترة، أرجع لكم بأقوى وأقوى وأقوى إن شاء الله. فراح أعطيكم قناة منزلة هالقصة، تتابعوها وتسمعون صوت حبايب قلبي، لأن ما يعطيني قلبي أعوفكم بنص القصة. فهالبنية كلش حبابة، صوتها حلو، وتنزل القصة بوقت بوقتها. أتمنى تروحون وتشوفوها، وأتمنى ما تطلعون من قناتي وما تعطون إغلاق الاشتراك. أنا أحبكم هواي هواي.